الغوايش السادة موضة عمرها ما تبطل. تعالوا نشوف. في ناس كتير فاكرة ان احنا عشان دايما بنتكلم عن الالماظ والايطالي فان احنا في مجوهرات الطويل ما عندناش غوايش، بس احب اصحح لهم المعلومة دي واقول لهم ان احنا عندنا فرع في القناطر الخيرية، وده تقريبا من اوائل الفروع عندنا، مليان غوايش 21، وفي كل الشغل بتاع ال21. وعلى قد ما الفرع ده بالذات صغير، بس ده اساس كل حاجة، والفرع ده ليه معزة كبيرة جدا عندي انا بالذات، لان ده الفرع اللي انا اتعلمت فيه وعرفت فيه اصول الشغلانة. اي نعم انا في الاصل صيدلي، بس دي شغلانتنا ابا عن جد. نرجع بقى تاني للغوايش. احنا عندنا في مجوهرات الطويل كوليكشن كبير جدا من الغوايش، سواء السادة او المنقوش، بس انا النهاردة جاي اكلمكم عن السادة. الغوايش السادة موضة عمرها ما بتروح، وعندنا منها مقاسات كتيرة جدا. في منها الرفيعة خالص بتعمل تقريبا 6-7 جرام، وفي الوسط وفي العريضة. الوسط تقريبا 9-10 جرام، والعريضة 14 جرام. وعندنا كمان كل المقاسات من اول مقاس 18 لحد مقاس 24، ولو عايزة مقاس اعلى من ده او اقل من ده برضو بنعملهولك سهل جدا. وانا شخصيا بحب الغوايش دي لانها بتليق على حاجات كتير. بدل ما تاخدي 4 غوايش مثلا شكل واحد، لا، ممكن تاخدي 2 من السادة دول و2 من اي شكل انت عاجبك، وتلبسي دول لوحدهم ودول لوحدهم، او الاربعة مع بعض، واحدة وواحدة زي ما بنقول، هتدي شكل في الاخر تحفة ومختلف جدا. بدل ما الناس فاكرة ان الغوايش دي موضة قديمة ومحدش بيلبسها، انت كده هيبقى شكلك مختلف عن الناس. وبس كده، قولوا لنا بقى مين فيكم جالنا فرع القناطر قبل كده واشترى من الغوايش دي. كان معاكم دكتور ياسر الطويل، وده الجواهرجي. سلام.